السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي السادة المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة. وحلقتنا النهاردة جايين نتكلم عن رابع مسلسلات معانا في سلسلة حلقات كل اللي عايز تعرفه، وده بمناسبة اقتراب شهر رمضان الكريم. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم علينا وعليكم جميعا إن شاء الله. وبما أن يقترب شهر رمضان الكريم يقترب معاه الموسم الرمضاني 2026 لمسلسلات رمضان. جايين نتكلم عن مسلسل الست موناليزا للنجمة مي عمر. كل اللي عايز تعرفه عن مسلسل الست موناليزا هو ده اللي احنا جايين نتكلم عليه في حلقتنا النهارده. فقبل ما نبدا الحلقه ما تنساش دعمك ليا، تنزل تحت تعمل لايك، تشترك في القناه، تفعل زر الجرس عشان يوصل لك كل جديد وتنزل تحت في الكومنتات تسيب لي رايك. ويلا بينا نخش في الحلقه على طول. انا ما كانش قصدي عليك خالص. انتوا اكتر ناس مقرفه انا قابلتها في حياتي. الست موناليزا على MBC مصر. رمضان يجمعنا. بسم الله. ومسلسل الست موناليزا، تعال الاول نتكلم ونتعرف على ابطال وصناع المسلسل. والمسلسل بيضم عدد كبير من النجوم مع حفظ الالقاب للجميع: مي عمر، احمد مجدي، والنجمه الكبيره سوسن بدر، وفاء عامر، وشيماء سيف، وجوري بكر، انجل مقدم، ومحمد محمود، ومصطفى عماد، حازم ايهاب، واخيرا مصطفى البنا. المسلسل من تاليف محمد سيد بشير ومن اخراج محمد علي. وهنا بنشوف ان الفنانه مي عمر بنبعد شويه عن المخرج محمد سامي بعد ما قدمت السنه اللي فاتت مسلسل ايش وعلى ما اعتقد قبله كان مسلسل نعمه الافوكاتو. السنه دي بنشوف مي عمر مع مخرج ومؤلف جديد. بعد ما اتعرفنا على ابطال وصناع المسلسل، تعالوا كده نتكلم عن قصه المسلسل. المسلسل بتدور احداثه حول حكايه امراه مطلقه بتواجه تغيرات قويه في حياتها بعد تجربه جواز فاشله، وان هي بتقف في مواجهه الانفصال او الطلاق واعاده بناء الذات، اعاده بناء نفسها، والحب او علاقه الحب الجديده وسط مجتمع مليء بالتحديات والصراعات. دي قصه المسلسل باختصار. تعالوا دلوقتي نخش اكتر واكتر في تفاصيل واحداث مسلسل الست موناليزا. وطبعا الست موناليزا عايده على مي عمر. مي عمر في المسلسل هيكون اسمها موناليزا، اللي بتلاقي نفسها في يوم وليله فرح امام حقيقه حاسمه بعد ما اكتشفت ان جوزها كذاب ليله الفرح. طبعا جوزها اللي هيكون هنا بيأدي دوره الفنان احمد مجدي. كسبت ليه؟ ان هو كذب عليها، وان هو كان مفهمها وان هو بنى حياته بالكامل على الوهم، على لا شيء. وهم بقى ثروته ومكانته الاجتماعيه اللي طبعا ملهاش مثيل. وهنا بتكون الصدمه اللي بتكون فيها البطله في ليله فرحها، انها بتكتشف ان مفيش اي حاجه من دي نهائي، لا ثروه ولا مكانه اجتماعيه ولا اي حاجه خالص. احنا عايشين في قصر، كل واحد فينا عنده جناح لوحده. كسبت ليه؟ بقول لك يعني ان احنا خلاص بقينا فقراء. وان في اليوم ده او في الليله دي بتكون نقطه تحول لاحداث المسلسل بالكامل. موناليزا بتخش في دوامه من بقى القهر والانكسار، وبيرتبطها وبيجي لها مشاعر من الاحباط والاهانه والخذلان. كل فوق ده كله الضغط النفسي. طبعا خلال الاعلان اللي نزل شفنا معاناة موناليزا من كل حاجة بقى، المستوى العاطفي والمستوى الجسدي والمستوى النفسي والمستوى الانساني. وان هي مش بس ضحك عليها، لا ده هي بتواجه كمان مجتمع قاسي. ولما بنتكلم عن مجتمع هنا بنتكلم عن كلام الناس بقى، طريقتهم في المعاملة، نظرتهم، حاجة زي كده شامل كل حاجة هتواجهه موناليزا في حياتها بعد الصدمة دي. مش مجتمع قاسي، ده مجتمع مش بيرحم. والمجتمع هنا عائد على المجتمع بتاع المسلسل عشان بس ما نخشش في حوارات. وده اللي هيخلينا هنا نيجي ونشوف الاحداث اللي هتكون في المسلسل. هل هنشوف ان موناليزا هتستسلم للامر الواقع اللي هي بقت موجوده فيه، ام هتقرر ان هي تواجه وتعيد تشكيل نفسها وتشكيل ذاتها وتواجه كل الظروف دي وتنتصر من جديد؟ وطبعا في الاعلان شفنا برضو الفنانه الكبيره سوسن بدر في دور، على ما اعتقد ان هو هيكون دور شرير. انا مبسوط بقى، انا عايز اشوف سوسن بدر بقى تدينا شويه من تقلها في التمثيل. دور شرير يعني هيطلع كل حاجه من جوه، وده اللي شفناه في الاعلان. ده بيخلينا ان احنا شفنا ملامح شخصيه هتكون بطابع عندها ذات نفوذ وسيطره هتمارسها على البطله، هتمارسها على موناليزا. وعلى ما اعتقد ممكن تبقى بنسبه كبيره ان سوسن بدر هتكون قايمه بدور حماه مي عمر، ام احمد مجدي جوزها اللي ضحك عليها. احلفي على المصحف ده
عمرك ما هتجيبي السيرة لأهلك باللي حصل. وبنشوف برضو ان سوسن بدر بتخلي مي عمر او موناليزا بتنفذ كل حاجه بتقولها لها، كل حاجه بتقولها عليها بتنفذها. صراحه انا متحمس لدور سوسن بدر في المسلسل ده ومستني اشوفه. المحروس ابنك قفش فلوس الكارت وكمرها وما اداناش حاجه، واقفه بالداريه زي الحراميه. انا ما كانش قصدي عليك. وبرضه بنشوف في دور درامي بعيد عن الكوميديا النجم محمد محمود، اللي في كوميديا بيقدم مستويات عاليه وفي الدراما بيطلع فوق، فمستنيه برضه بشكل مش عارف اجيبها. توليفه من النجوم الكبار موجودين في المسلسل مخليك جدا متحمس للمسلسل وتشوف ايه اللي هيحصل. فزي ما قلت متحمس جدا للمسلسل، وده خلانا نيجي للسؤال بتاع كل حلقه، هل متحمس للمسلسل ولا لا؟ فزي ما قلت اكيد باين من كلامي وطريقتي ان انا متحمس جدا لمسلسل الست موناليزا، عكس السنه اللي فاتت في مسلسل ايش ايش اللي انا تابعته للنهايه وكان عاجبني جدا جدا جدا. الاحداث ممكن نشوف في تقارب ما بين القصتين. في ايش ايش شفنا برضو الواد اللي ضحك عليها وحاولت بعد كده قررت ان هي تنتقم، هي نفس الفكره برضو هنا، شخص بيضحك يتجوزها وبيضحك عليها، فهنشوف ازاي هتنتقم خلال الاحداث. وده شيء سلبي، نعمل حاجه مختلفه بس ما تكونش نفس القصص، ما نجيبش قصه ونعملها تكون مختلفه عن التانية، بس في الاول وفي الاخر تجربه واحده. احنا بس غيرنا ممثلين وابطال وغيرنا طريقه القصه، لكن في رابط ما بين القصتين. دي الحاجه ممكن تبقى السلبيه في المسلسل. يمكن لما المسلسل ينتهي نغير راينا ونقول لا، ما كانش فيه اي ربط ما بين القصتين، ان هم يكونوا مربوطين ببعض. فانت برضو تقدر تقولي تحت رايك في الكومنتات، هل متحمس للمسلسل؟ هل شفت الاعلان؟ ايه توقعاتك اللي حاططها من المسلسل؟ وهتتفرج عليه ولا هتاجله؟ انت اكيد مش هتقعد تتفرج على كم المسلسلات ده، رمضان برضو مش للمسلسلات والبتاع، رمضان صوم وصلاه وعباده وقران وحاجات كتير جدا جدا غير المسلسلات. فقول لي رايك في الكومنتات. بس كده نكون وصلنا لنهايه الحلقه، اتكلمنا عن كل حاجه ممكن تبقى عايز تعرفها عن مسلسل الست موناليزا. فاتمنى تكون الحلقه عجبتكم. فلو عجبتك الحلقه ما تنساش دعمك ليا، تنزل تحت تعمل لايك، تشترك في القناه، تفعل زر الجرس عشان يوصل لك كل جديد. وزي ما قلت تنزل تحت تكتب لي رايك في الكومنتات. كان معاكم اخوكم اسلام، اشوفكم على خير الحلقات الجايه. سلام.